الجنة ومأواه النار. ويصلح الله من توحيد العبادة والبلاد. فلا إله إلا الله توحيد للمعبود جل وعلا، وأن محمد رسول الله توحيد للمتبوع صلى الله عليه وسلم بطاعته وعبادة الله بشرعه وترتيب قوله على كل أحد. قال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وإحسان الله بهذه الشهادة إلى الغير بكون الشاهد قدوة لمن بعده وبتعليمه بذاته، فأحسن إلى نفسه بالجنة وللغير بالعلم. وإحسان الله إلينا بالصلاة لكونها زكاة للبدن وطهارة من الذنوب. قال تعالى: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل من الحسنات وذكر السيئات. فالمصلي أحسن نفسه بالجنة بالدعاء فيها، وأحسن إلى المسلمين والصالحين بطلب الخير لهم. والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيها بعض ما يجب له من المكافآت. فيا بشرى المصلين بقول الله تعالى: والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون بالكوثر خالدون. والزكاة إحسان للنفس بكونها